فد يوم النبي دا يطوف حول الكعبة، فرد واحد دا ينادي اللهم اغفر لي وإني أعلم أنك لن تغفر لي. قال ويلك ولما؟ قال أنا عندي ذنب كبير. قال ما ذنبك؟ ذنبك أكبر من الأرض. قال بل ذنبي. ذنبك أكبر من السماوات. قال بل ذنبي. قال ويلك ذنبك أكبر من الله. قال لا الله أكبر. لا. قال ما ذنبك؟ قال يا رسول الله إن الله أنعم علي بالمال، أنا رجل ثري عندي خوش فلوس، لكن ما جاءني طالب حاجة إلا وكأنه يقدم علي بشعلة من نار. ما أريد أشوف أصحاب الحاجات، ما أريد أسمع واحد يطلب من عندي تبرعات، ما أحب اللي يقول تعال تبرع لها الحسينية وديك الحسينية، ما أريد. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكان يريد يقول له لازم يبقى عندك أمل، ليش ما عندك أمل؟ لكن يوم اللي هذا قال إليك عني روح لا تحرقني بنارك، فوالذي نفسي بيده لو وقفت بين الركن والمقام وبكيت حتى جرت من دموعك أودية وقدمت على ربك وأنت على هذه الحالة لأكبك الله على منخريك في نار جهنم. لأن القرآن يقول ومن يوق شح نفسه، اللي ما عنده شح، اللي ما عنده بخل،